عايز ايه يا حبيبي؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ خلاص احنا اسفين يا مدام، احنا بنحبك والله. بعت لي 50 مرة وانا رفضتك يعني. معلش بعت لي احنا 50 مرة بس يعني. اسفين. حبيبي استنى بنزل. من ساعة ما فتحت وعمال يبعت، من ساعة ما فتحت وارفضه يبعت وارفضه يبعت. خلاص يا عمي ما اشتريتش دين امي. اهو واحدة تانية اهي، تفاحة وهجر. ثواني بس عشان النهارده، مش هقول لنا بعد عشان بامانة اللي انا النهارده هزعل ناس كتير. عايز ايه يا حبيبي؟ زي ما انتوا شفتوا كده، ده واحد مشهور يعني، انتوا اللي عملتوه. الحج مش عليه، الحج عليكم انتوا. تمام يا اخي، في حاجه اسمها جبر الخواطر. انت في الاول ما كانش